بونجور ميزامي. انا فرحان حيث ان لي كور ديالي في الماركتينغ استراتيجيك نفعوا بزاف ديال الناس. دونك اصدقائي، قبل ما ننتقلوا من لا بلانيفيكاسيون استراتيجيك ومن لي استراتيجي، شفنا مجموعه ديال لي استراتيجي مع بعضياتنا، استراتيجي دو سبيسياليزاسيون، دو ديفيرسيفيكاسيون، شفنا لانتيغراسيون، شفنا لامبارتيسيون اكسيتيرا، شفنا بزاف ديال لي استراتيجي. دونك اليوم غنشوفوا اخر حاجه في الاستراتيجي باش غنمشيو دابا من البلانيفيكاسيون استراتيجيك، حيث اننا غادي نمشيو لا بلانيفيكاسيون اوبيراسيونيل. يعني غنمشيو للبلانيفيكاسيون اوبيراسيونيل وغنمشيو لسكون ابل لو بلان ماركتينغ. دونك قبل ما نمشيو للبلان ماركتينغ لوبيراسيون لا بلانيفيكاسيون اوبيراسيونيل، غنشوفوا مع بعضياتنا اليوم لي استراتيجي كونكورونسيال دو كوتلر، يعني الاستراتيجيات التنافسيه ديال كوتلر. هذا كوتلر هو باحث في علم التسويق وعنده مؤلفات كبيره في هذا المجال. دونك لي شنو هما هاد لي استراتيجي كونكورونسيال دو كوتلر؟ كاينين 4 ديال لي استراتيجي كونكورونسيال دو كوتلر. كاين عندنا استراتيجي دو ليدر، يعني استراتيجي ديال هذاك السيد اللي كيكون هو الليدر، يعني كيكون هو اللي عنده لا بوزيسيون دومينونت، يعني كيكون هو اللي مسيطر على السوق. وكاين لا استراتيجي دو تشالنجر، لا استراتيجي ديك الشخص اللي كيكون هو اللي عنده واحد البوزيسيون فورت، كيكون هو اللي تابع هذاك الليدر، كيكون تابع داك الليدر وكيبغي ياخذ ليه البلاصه ديالو، كيتسمى تشالنجر، يعني هو اللي كينافس هذاك الليدر. وكاينه الثروازيام استراتيجي ديال كونكورونسيال دو كوتلر هي استراتيجي دو سويفور. الاستراتيجي دو سويفور هو داك السيد اللي غير تابعهم كيف ما دار السوق كيدير حتى هويا سويفور. ومن بعد كاين عندنا لا استراتيجي دو سبيسياليست، هو واحد الشخص اللي كيمشي كيدخل سوق راسو وكيتخصص في واحد النوع ديال لي كليون، في واحد التكنولوجي معينه، كيمشي لواحد السيغمونطاسيون، واحد النيش كيتخصص فيه مزيان وكيولي مخيبر في داك النيش وكيبدا خدام عليه. دونك هادو هما لي كات استراتيجي كونكورونسيال دو كوتلر. دونك غنشوفوا كل استراتيجي شنو هما الاهداف ديالها والخصائص ديالها وشنو هما الاعمال الحركات اللي كتقوم بها. دونك غنبدا بلا استراتيجي دو ليدر، يعني استراتيجيه ديال هذاك الاول، ديال هذاك اللي كيتحكم في السوق. الاهداف ديال الاستراتيجيه هو انه كونسيرفي لا بوزيسيون كونكورونسيال، يعني انه كيحافظ على الموقع التنافسي ديالو، انه كيحافظ على بلاصتو، انه يبقى هو الليدر وما ينزلش. دونك لي كاركتيرستيك، اشنا هما الخصائص ديال هاد الاستراتيجي دو ليدر؟ يعني اكسيون اوفونسيف و ديفونسيف. يعني اكسيون اوفونسيف و قلنا الاستراتيجيه هذه كتكون يا اما استراتيجي اوفونسيف يعني كتهجم، يعني كدير واحد الحركات هجوميه، او لا ديفونسيف يعني انها كتدافع على الموقع ديالها. دونك الا شافت شي واحد بغى يبدا ياخذ لها البلاصه ديالها كتهجم عليه، حتى هي كدير الاجهار، حتى هي كتهبط الثمن، حتى هي كتكون اوفونسيف. كانت القضيه زاكيه كدير ديفونسيف باش تحافظ على البلاصه ديالها. دونك بالنسبه يعني لي كاركتيرستيك، يعني لي زوريونطاسيون، التوجهات الاستراتيجيه ديالها اكرواتر لا دوموند بريمير، يعني انها كتطلع من الطلب، كتخلي الناس انهم يطلبوا اكثر هذاك البرودوي. كونسيرفي لا بار دو مارشي اون شيرشون دو نوفوز يوتيليزاتور، يعني كتحافظ على الحصه ديالها من السوق، بحيث انها كتقلب على مستعملين جدد للمنتوج ديالها. يعني طبيعه الحال هذاك المارشي كيكون اون كرواسونس والناس كامله كتدخل دي نوفو كليون، حتى هي كتدخل دي كليون جداد، اوغمونتي لا بار دو مارشي. دونك دائما كتحافظ انها قد ما قدرات تبيع اكثر وتزيد من المبيعات ديالها، وتحافظ على الموقع ديال الليدر، وتحافظ على البلاصه ديالها كرائده في المجال، وتزيد العدد ديال الزبناء ديالها. دونك استراتيجي دو تشالنجر، يعني استراتيجيه ديال هذاك الشخص اللي كيتبع هذاك الليدر وكيبغي ياخذ ليه البلاصه ديالو، كيكون كينافسو ولاصق فيه. دونك الهدف ديالها بروندر لا بلاص دو ليدر، يعني الهدف ديال هاد استراتيجي دو تشالنجر ان الشركه ديالنا باغا تاخذ البلاصه ديال الليدر وتولي هي الليدر. دونك ما بقاتش باغا تبقى هي تشالنجر، بغات تولي هي الليدر. بحال مثلا ملي كنقولوا مثلا اتصالات المغرب مع انوي، كتلقى مثلا انوي كتنافس اتصالات المغرب وباغا تاخذ لها البلاصه ديالها وتولي هي الليدر في المارشي. يعني تولي هي الليدر في المارشي. لي كاركتيرستيك اكسيون اغريسيف، يعني كدير بعض العمليات اللي هي اغريسيف شويه، يعني كتحاول طيح الثمن،
كتحاول دير دي بروموسيون، كتحاول يعني كتحاول دير بزاف ديال المسائل بحيث انها كتبزز على اتصالات المغرب حتى هي انها دير بحالها، وكتكون داخله معها في واحد الحرب مباشره وفيها واحد القوه، وكتدخل فيها ديريكت من خلال الاشهار، من خلال التوزيع، من خلال يعني المنتوج كيفاش داير، كتكون اكسيون اغريسيف. دونك التوجهات الاستراتيجيه ديال هاد الاستراتيجي دو تشالنجر استراتيجي دو ديسكاونت، يعني انها دائما كدير دي غوميز، دي غابي، كتنقص في الثمن، كدير دي بروموسيون دائما. دونك اوفرير لو ميم برودوي كو سولوي دو ليدر مي ان بري با، يعني دائما كدير نفس المنتوج بحالو بحال ديال هذاك الليدر. يعني انوي ديما كدير نفس الحاجه بحال اتصالات المغرب ولكن بواحد الثمن هابط. دونك استراتيجي دو ميليو دو غام، يعني تقدر دير لك واحد البرودوي اللي ماشي شي برودوي يعني دو كاليتي، يعني شي برودوي اللي فري، ولكن كيكون غير واحد البرودوي اللي كيدير نفس الحاجه ولكن سامبل شويه، سامبليفي لي، يعني اوفرير اون فيرسيون سامبليفي دو برودوي. يعني ما كيكونش فيه كاع لي كاركتيرستيك. يعني بحال مثلا كتخرج لك شي بوكس مثلا، انوي كتخرج لك شي بوكس اللي كيعطيك الانترنت، ولكن مثلا ما كيعطيكش تفرج التلفازه، ما كيعطيكش مثلا تلعب فيه لي جو، ولكن كيعطيك غير مثلا كيعطيك الانترنت او موا. يعني عطاتك واحد البوكس ولكن عطاتك هذاك البوكس سامبل ما فيش كاع لي فونكسيوناليتي، المهم انها دخلت معاك في هذاك المجال. استراتيجي دو بروليفيراسيون دي برودوي، يعني ان يعني هذوك لي برودوي ما كيكونش عندها غير منتوج واحد، ولكن كتخرج لك بزاف ديال لي فيرسيون، كل فيرسيون عندها دي كاركتيرستيك ديالها خاصين بها. يعني كاين بزاف ديال استراتيجي دي نوفاسيون تكنولوجيك، يعني كدير لك شي حاجه فيها الابداع وفيها الابتكار. يعني بحال مثلا كدير لك مثلا شي تليفون اللي فيه مثلا واحد الطريقه في التصوير طالعه بزاف. استراتيجي d'amélioration du service، donc offrir davantage de prestations pour un prix équivalent، يعني كدير لك واحد الاستراتيجيه ديال انها كتحسن من الخدمه بحيث انها كتعطيك بزاف ديال الخدمات بواحد الثمن مزيان. بحال مثلا كتلقى مثلا الشركه ديال الساتيام والشركه ديال الغزاله في المجال ديال النقل، ترونسبور روتي، يعني في النقل عبر الطرق، عبر الطريق. فكتلقى مثلا نفس التذكيره مثلا من كازا لطنجه مثلا 200 درهم ولا 150 درهم، غير هو كتلقى مثلا الساتيام زايدين لك الويفي، زايدين لك الكليماتيزور، زايدين لك التلفزيون، زايدين لك بزاف ديال لي سيرفيس بنفس الثمن. علاش؟ باش تاخذ انها ما تبقى تولي هي الليدر. استراتيجي دو ريدكسيون دي كو، يعني كتلعب على واحد استراتيجي لانها كطيح من الاثمنه ديالها بحيث انها كتاخذ السلعه هابطه، المان دوفر هابطه اكسيتيرا. استراتيجي d'investissement publicitaire، يعني تونتي ا روكلاسي l'investissement publicitaire دو ليدر. كما قلنا على انوي كدير واحد الاستثمار كبير في الاشهار باش انها تهجم على اتصالات المغرب، بحيث انها دائما كدير الاشهار اكثر منها. دونك هذه استراتيجي قلنا ديال تشالنجر. كاين استراتيجي دو سويفور، انا واحد السيد اللي كيتبع، هذاك السيد باغي غير يكون هاني. في الهدف ديال هذه الاستراتيجي هي الكو اكزيستونس باسيفيك، يعني الهدف ديال هذه الاستراتيجي دو سويفور انه يلقى بلاصتو في السوق ويكون هاني ويعيش في هدوء ويتعايش مع الشركات اللي كاينه حتى هو. اشنو هما لي كاركتيرستيك ديال الاستراتيجي؟ كومبورتمون ادابتاتيف، ما باغي صداع، فهو كيكون عنده واحد السلوك اللي يعني اللي كيكون حتى هو كيتادابط مع داكشي اللي كاين في السوق، كيتكيف معاه. مثلا غتدخل شي شركه جديده بحال اورانج ولا بحال فودافون مثلا ندخل المغرب وتشوف مثلا السوق كيفاش داير، ما باغا تصادع، ما باغا تاخذ البلاصه لشي واحد، هي كتشوف هذوك الناس كيفاش دايرين كتحاول تادابط مع السوق كيفاش داير. كاين عندنا لي زوريونطاسيون استراتيجيك، كيفاش كدير هذوك التوجهات استراتيجيه. اليني سي ديسيزيون سور لي ديسيزيون دو لا كونكورونس، يعني هي كتشد هذوك لي ديسيزيون ديالها كتشوف القرارات اللي واخدينها الناس المنافسين وكدير بحالهم حتى هي، ما قاعده على صداع. يعني بحال مثلا كتشوف المنافسين داروا واحد البخي حتى هي كتمشي كدير واحد البخي بحالهم.
كتشوف الناس كيوزعوا البرودوي بواحد الطريقه حتى هي كتوزع بحالهم، كتشوف الناس كيديروا الاشهار بواحد الطريقه حتى هي كدير الاشهار بحالهم. دونك هي باغا تكون غير هانيه وتلقى بلاصتها في السوق وصافي، دونك وتعايش معاهم وتلقى بلاصتها. استراتيجي دو سبيسياليست، يعني هذيك استراتيجيه ديال واحد الشركه اللي متخصصه وعارفه عندها واحد الخبره في واحد المجال محدود ومعين. دونك الهدف ديال هاد الاستراتيجي دو سبيسياليست سانتيريسي ا ان او بليزيور سيغمون اي نون با على لا توتاليتي دو مارشي. يعني هاد الاستراتيجي دو سبيسياليست انها كتهتم غير بواحد القطعه من السوق، ما كتهتمش بالسوق كامل. بحال مثلا هذيك الشركه ديال اوبو كتهتم غير في المجال ديال الالكترونيك، كتهتم غير بالمجال ديال التليفونات، وماشي في التليفونات يعني اللي كتهتم اكثر، كتركز اكثر على لي كاميرا وعلى لي سيلفي. يعني représenter un potentiel de profit suffisant، يعني الخصائص ديالها انها ممكن تربح، avoir une potentialité de croissance، يعني عندها امكانيه انها تنجح وتزيد المبيعات ديالها، être peu attractif par la concurrence، يعني بالنسبه لا كونكورونس في واحد المجال معين مثلا ديال لي سيلفي وديال الكاميرا يقدروا يكونوا اقل منها حيت هي ركزت على داكشي بزاف. correspondre aux compétences d'instinctives de l'entreprise، يعني هي كتهتم بواحد الكفاءات اللي كيخصوا بالانتربريز بوحدها، يعني عندها واحد الكفاءه خاصه. دونك هي مختلفه على الشركات الاخرين، فهي عندها واحد المهنه، واحد التكنولوجي خاصه بها، وعندها واحد الطريقه كتريبوندي لواحد البوزوان مركزه عليه، كتكون احسن من الاخرين فيه حيت خدمت عليه اكثر منهم. هي ما مشتاش راسها بامور اخرى زايده اللي كيهتموا بها الاخرين، بحال مثلا كيهتموا بالديسك دور، كيهتموا بالتكنولوجي اخرين، فهي مركزه غير على واحد الحاجه معينه، فهي كتفيزي غير دوك الناس اللي عزيز عليهم يديروا السيلفي مثلا بحال اوبو. Il s'agit de développer un avantage concurrentiel sur un segment limité voire unique de manière à avoir une exclusivité de la production. يعني هي كيولي عندها واحد الامتياز تنافسي على واحد النوع من ديال الكليون، على واحد عدد محدود ديال الزبناء، يعني كتكون هي وحيده اللي كدير واحد الحاجه، فكتبقى عندها هي بوحدها حصريا كدير ديك الحاجه. مثلا اوبو قلنا هي لعبات اكثر على الكاميرا ديال التليفون، ولعبات اكثر على السيلفي، اكثر على التصاور، فهي ولا عندها واحد الامتياز بالنسبه للناس اللي كيبغيو لي سيلفي وكيبغيو يتصوروا مقارنه بالتليفونات الاخرين. Il s'agit de créer une niche et se concentrer sur les besoins d'un groupe particulier de clients sans prétendre s'adresser au tout entier. فهي خلقات واحد القطعه صغيره من السوق وركزات عليها، بلا ما انها ادريسا على المارشي كامل، الناس اللي باغيين يكتبوا، الناس اللي باغيين يهضروا، الناس اللي باغيين يصيفطوا دي ميساج، الناس اللي باغيين يخدموا في التليفون، الناس ديال لي تابلت اكسيتيرا. Donc choisir parmi les 4 principales formes de concentration, c'est la plus adaptée de la situation de l'entreprise, horizontale, verticale, de conglomérat ou de recentrage. يعني ان l'entreprise كتعزل من بين هذوك لي كونسونطراسيون اللي دوين شفنا شحال هذه اللي كتما. واش استراتيجي اورينتال، يعني لونتربريز كتاخذ واحد لونتربريز في نفس ستاد دو برودكسيون ديالها، كتاخذ واحد لونتربريز اللي بحالها كتنتج بحالها وكدير نفس الخدمه ديالها وكتركز الخدمه معاها. ولا فيرتيكال، يعني اما كدير لانتيغراسيون اون افال ولا اون امون، يعني اما كتانتيغري لي ديستريبيوتور ولا انها كتانتيغري لي فورنيسور، ولا كدير كونغلوميرال كتانتيغري كلشي، كتانتيغري اي حاجه، ولا انها كدير ريسونطراج، يعني لونتربريز ما كتبقاش مركزه على المارشي كامل، فكتخلى على بعض لي سيغمون وكتركز غير على الميتي دوريجين ديالها، غير على ديك الحرفه الاولى اللي بدات فيها. يعني بحال مثلا واحد الشركه بدات نقزات من التليفونات، نقزات من التليفونات اللي بيسي بورطابل واللي طابلت، فولات كتخدم على فقط رجعات، ما بقاتش مركزه على لي طابليت وعلى لي زوطخ اباري الكتروميناجي، بقات مركزه غير على الميتي دوريجين ديالها اللي هي التليفونات. دونك فوالا هادو هما لي استراتيجي كونكورونسيال دو كوتلر، هما 4 ديال لي استراتيجي ساهلين وواضحين. دونك اللي سولوكم شنو هما لي استراتيجي كونكورونسيال ولا قالوا لكم شي اكزام، ذكر لي 2 ديال ولا 3 ديال لي استراتيجي كونكورونسيال دو كوتلر،
تقول لهم كاين استراتيجي دو ليدر، استراتيجي دو تشالنجر، استراتيجي دو سويفور، ولا استراتيجي دو سبيسياليست. باينين استراتيجي دو ليدر هو داك اللي كيكون مسيطر على السوق، تشالنجر هو اللي كيكون بغا ياخذ البلاصه ديال الليدر، سويفور هو اللي باغي غير يكون هاني ويتعايش معاهم، وسبيسياليست هو استراتيجي ديال الشخص اللي كيكون متخصص على واحد السيغمون معين. دونك كنتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل الفائده، واللي محتاج لهذا الفيديو يشوفوا. تابوناو لاشين باش تستقبلوا المزيد من الفيديوهات من يلا غادي نلوحهم تشوفوهم تكونوا نتوما الاولين. اللي ما فهمش شي حاجه يخليها في كومونتير، واللي خصاتو شي حاجه ولا شي اكزامان ولا خصاتو اي اكسبليكاسيون في الماركتينغ استراتيجيك يطلب لها منا، ولا كانت الامكانيه غادي نديروا شي فيديو عليها. كنتمنى لكم التوفيق ومع السلامه.